السلام عليكم l'équipe، ان شاء الله تكونوا بخير. نكمل الرحلة تاعنا اليوم ان شاء الله باه نطلعوا في جبال الهيمالايا. اللي مازال ما تفرجش الفيديو اللي فات او ال vlog اللي فات يدخل يتفرجوا باه يفهم ويقدر يكمل معايا الرحلة. وكما قلت لكم المرة اللي فاتت، الرحلة بدات، لحقت ثم نايابول على الساعتين مساء. في هذاك النهار كان لازم عليا نمشي 10 كيلو، 10 كيلو بال backpack، كانت ثقيلة. خليكم تفرجوا دوك تفهموا واش صرا. ما عنديش، انا زوالي، ما حبوش يزوجوني، ما زوجوناش، ما حبوش، ما على باليش، لا ما زوجوناش. I don't have. I want to marry. I want to marry. يا شباب بالعربي وجو، بصح روح سير سير سير. حاج عيد، حاج عيد، عيد الحاج المزاد. اوه wow. Hello، नमस्ते، नमस्ते. والله لا صعيبة، والله لا عقبة عقبة. عيد عيد، والله لا عيد عيد وعرقت وصرا فيا العيب. اوه قدا عندي متعبش كيما هاك. هذا هو اول repos ملي هبطت من ال car، ما حبستش مره. خلينا نروبوزيو شوي. انا متركز على backpack، غدرتني، جات ثقيله. هي مش ثقيله، عباك انا الصباح جربتها كانت normal. جبت معي الميكرو، هذا هو المشكل، الميكرو اللي زاد ثقلها. شوفوا أسوأ حاجة وشنو هي، ها شوفوا شوفوا، هذه أسوأ حاجة. هلكنا هلكنا، لا يعني لا اخوانا، والله لا هلكنا وتميتنا. شوف شوف، ها يما يما، ها يما يما، خدعوني خدعوني، ها يما خدعوني. بصح مليحة مليحة، دير courage، لا مليح، تشوف الطبيعة كذا، طبيعة قوية صح. شوف ذاك الجسر البيت. اوه wow، oh my God، oh ما زلنا في الطريق. هي مليحة كي تجي وحدك ثاني، ومليحة كي تجي مع صاحبك ولا مع جماعة كذا، مليحة. كما يقول لك الرفاقة اخي مليحة، كاينة من هذه، صح صح، الرفاقة مليحة. بصح والله غير مليحة ثاني تجي وحدك، تطلع للهيمالايا وحدك. و jamais توقعتها في راسي اني نطلع نلحق الهيمالايا. الحمد لله انا في الطريق اليها، ربي يعيشنا ويلحقنا لها، وربي يلحقكم كامل ان شاء الله وين تحبوا. والله غير خدموا بركة، خدموا وتعبوا، حاجة ما تجي بالسهل، اقسم بالله. انا دائما نقولها في فيسبوك، ودائما نقولها لاصحابي، ودائما نقولها بزاف للناس، ما كانش حاجة تجي بالسهل، حاجة ما تجي بالسهل. اي حاجة، اي حب، اي حاجة حاب تلحق لها لازم تتعب، ما كانش طريق مفروشه بالورد كما يقولوها. وربي يوفقنا ويوفقكم كاملين ان شاء الله، ونكملوا الطريق. خاوتنا الزينين، حبابنا الزينين، tout le monde، bonsoir عليكم، صحة فطوركم، صحة رمضانكم. تلاقاو ان شاء الله في بلاصة واحدة اخرى ما على باليش باسمها. اللي قال الماء والحياة ما غلطش خالتي، حق ربي غير ها انا لحقت النهر هذاك ولا دير روح تنسى تنسى كلش. إيه نعمه. شوفوا شوفوا. شوفوا واش لقيت. حبيبنا الجديد، حبيبنا الجديد. هاي هاي اروح انا نضرب جولة دوك نجي. والله غبو بهي. لا لا كما قاعد الاخر، كما عمرت الماء تبان لي. اي وين خليت ال casque؟ لا ما فكرتونيش. يعني طيشت backpack تاعي هي مورا واحد الشجره. خونا حاب تلعب؟ هيا روح. خليته واني طيشت backpack ثقيلة، هذا نروح ونجي. انا حطيتها مع البلاصة هي الشجره، نروح نجيبو ونجي. اخ هيا روح انت، go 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 go. والله اذا الكلاب كنت نكرههم نهار ما خرجت وليت نشتيهم. عندهم صاحب كلاب عاقلين. هنا هذه عندنا اللي يا لطيف يا لطيف الملطف. هو راه راس الكلب. مش عليك، اروح تك ميشو ميو نجيبوه. يعني قلبنا اللورة 500. كيف زلقت؟ والله لا زلقت زلقة. اوه هيا روح روح هنا، روح تصور، روح تخرج معي بال vlog يا كلب. هيا وش بيك جدك خايف مني؟ وش بيك؟ نزلت لكش مدير الامان. هاي روح نجري. وي هاي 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 هيا هيا هيا. اصبر لي قلت لي مهبول. ايش مهبول؟ ليك فروج العرب، فروج الدجاج. ها يا ست الشيخ، فروج الدجاج. بيا لا ناحيات هي تستخبرها. هاي روح روح ان الله يخزيك. طلع هابط هذه المرة الرابعة دوك كنا رايحين. هاي وراي أشجار البنان، الموز. هاي وراي الحاجة تخدم في الفلاح. شوف اسمع اسمع صوت الواد هذاك. la nature هنا حاجة لا توصف، والله لا توصف. jamais شفت nature كيما هكذا. اوه الجبال، الخضورية، الماء، وتشوف الناس عايشة بطريقة تقليدية مرة. شوف الزوج هذوك، شوف هذا باش يبانو ولا مش يبانو. مرة واو واو والله ما كرهت، تامنوا بربي ما كرهت نجي نكبر هنا، نكمل حياتي كاملة هنا، نجيب الشيخ ولا الجوز نجي نستقروا هنا. روعة. شوف خونا هذاك وجاي هز جرها وراه. روعة روعة. شوف شوف كان ال relax، المعنى الحقيقي ال relax هنا. والو، لا تلويث، لا حس، لا عياط، لا ضجيج السيارات. ما هي مدينة كبيرة والو. نماستي. بالي شتو شنو وراك هذا بصح روعة. لقيت شنو تفرجوا. بالكم تقولوا شني هذا خمارة يا اخي، ثلوج، جبال وثلوج. وانا ثاني كنت هكذاك نحسبها، بصح هي الدخلة تاعها هكذا. وكان نايا بولا اللي كنا فيها ارتفاع تاعها على سطح البحر هو 1000 متر. جاس ازعاج، واصبر يفوت الازعاج ويرحمها ربي. سير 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 والديك، سير صحيح. قلت نايابول، نايابول اسمها هكذا. ارتفاع تاعها على سطح الماء، على سطح البحر هو 1050 متر. البلاصة اللي راني رايح ليها دوكا ارتفاع تاعها 1500 متر. بشوي بشوي تبدا تطلع. اوه سير باقي. شوف المنظر، راكم تشوفوا كيما نشوف انا ولا لا؟ شوف البساطة كيفاش، شوف الماء ما يسيح، جاي طول من الواد. اوه عمونا الكلب، عمونا الكلب اخطينا يا عمونا الكلب، عمونا الكلب اخطينا. الله هذا راهو جاي لينا. اي نماستي. Huh? Tikhedunga. Yes, I'm going to. I think it's not far from here. Yeah, Tikhedunga. 1 half an hour. Half an hour. Ah, it's okay. One and half an hour. One. Wow. Ticket dunga? Yeah, Yeah, you ticket dunga. the same. Yeah, So we work the same. Wow. Same bus. Yeah, we come in the same bus. I just told them in camera that we came. Punil. Hmm? Punil. Ponil, yeah. Maybe we will meet there. Ghandruk. Ghandruk. Yeah. Yeah, good. Yeah. Same way. Yeah, nice. Same. Good, nice. ناس ظريفة. هذا guide وقيلا هم من الجماعة الشينوي هذا. ها شوف شوف. يا حاجة قال لي مازال ساعة ونص، ماشي ساعة ونص. هاي الحاجة، شوف الحاجة جاية فيها تمام. عجبتني حياة ال simple تاعهم. الكاميرا. هيا هيا، راكم سمعتوه قدام الزنا، ماشي عنا نزيدو نمشيو، بصح فيها خير ان شاء الله. هيا تلاقاو. ها هي التيكان دانغا، تيك دانغا، هذه هي. اوه اوه، I'm so tired. اوه عييت والله، لا عييت، تعبت، ما بقاش بزاف ان شاء الله. كنواصلوا كفاح، نواصلوا، مستمرون. كامل هنا فيهم بلايص وين تبات، ثم تخير وين تحب. والله ما على بالي انا وين نريح، دوك نشوف الانترنت، صديقتي هي الانترنت. صبر. Room? I'm waiting my friends. Yeah. والله يا الحاجة first business. شوف كيف يطل، شوف. خليها تشوف. Namaste. نمستي. هانا لحقنا هذا اللي راح نبات فيه 1540 متر. واو، طلعت 500 متر اليوم، نص كيلو في السماء. هاو هذا شغل اللي نباتو، مش اوتيل، شبه اوتيل. قريت عليه في الانترنت، زاد اكد لي عليه هذاك، والله غادي معاهم عباد هايلين، هذا من اندونيسيا وهذاك من نيبال، تسمى زدت confirmé ت بان جاي. ما على باليش شحال الليله، دوك نشوف. Yeah. Is there a room? Okay, I'm coming. I was talking with the people. حبابنا Yeah, I will get it. دوكا نروح نجيب الاخر backpack. واو، واو. Welcome. Discount खोल्यो खोल्यो अस्ति तपाईँ छङ्गुङबाट फर्केको हामी। Thank you. اصبر نحط ال matériel. Shower inside. Shower inside. Where shower? Yeah. Then back put here. Yeah. Okay, come here. نروح نشوف نسلكوهم. انا مليح حاسم، عندك وين تبات، شوف الاطلاله. او فيها الدوش. Okay. اور الدوش. Cold and hot. For long 5 minutes. It's very hot. Okay. Oh. Hot shower. Yeah. Either cold or the Okay. hot. Either cold, either udar. What's either? I don't speak your language. Udar. Hindi, Either. no? Hindi, Hindi. Ah, it's Hindi malum. Indian. Malum hai? Malam nih. But I am not Indian. احبابنا الزينين. Traveler, man. You should know some words. لا لا إلي. Wow, look at this view. Wow. انا قاعد انا كبير هنا. كنت دخلتوا معايا حتى للدوش نص الصباح بكري، بديتوا معايا من الفراش، عقبتوا معايا نهار complet وفات اليوم الجزء الاول. ان شاء الله نحاول مونطي في اقرب الاوقات. ما تنساوش ديروا ال j'aime وتبارطاجيو وتكومونتي، وان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، عجبتكم الرحله. غدوه ان شاء الله، bye.